صباح خير، كنتمنى كلشي يكون بخير. اليوم قررت انني ندير حاجة اللي هي مختلفة على الفيديوهات، النوع ديال الفيديوهات اللي كنبوستي هنايا. بغيت ندير vlog تمشيو معايا تشوفوني كيفاش غندوز النهار ديالي. صراحة ما عنديش شي حاجة اللي هي spéciale غادي نديرها، ولكن المهم قلت علاش لا نشارك معكم شنو كندير في نهاري. الا ما عرفت الا عجبتكم شي حاجه، الا عندكم شي اسئله، الا ما عرفتش، الا غير بغيتو تونسوني شوية وصافي. المهم اول حاجة يلاه فقت دابا، غادي خصني نمشي دابا نفيق الدراري. هادي 7 الا ربع، اذا غادي نمشي نفيق الدراري، نصايب ليهم، نخليهم يوجدوا راسهم. حطيت لهم déjà الحوايج ديالهم، donc غيفوقوا غيلقاو الحوايج ديالهم واجدين. نصايب لهم الفطور، نمشي انا تانا ندوش rapidement، نصايب شعري، نقاد شوية الحالة وصافي نفطرهم هما ونخرجوا نمشيو للمدرسة. خصني نديهم للمدرسة، كيدخلوا مع 9 الصباح، ومن بعد نمشي نقضي داكشي اللي عندي ما نقضي. يلا خليكم معايا. اوف يلا خليت الدراري في المدرسة، حطيتهم مع 9، ودابا انا غادي نمشي نفطر. عرفتي واحد السم ديال البرد، واه هاد السيمانة شحال طاحت درجه الحرارة، برد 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 بزاف. المهم الدنيا مشمشه ولكن البرد. دابا غادي نمشي للبلاصه تاعي، القهوة ديالي اللي مولفه كنمشي فيها ديما. انا ما مولفاش ندير vlog هكا والناس كيدوزو كيشوفوا فيا كيقولوا لي كما حمقى كتهضر مع راسها، ماشي مشكل. يلا خليكم معايا دابا شوية نمشي نجلس في القهوة ونوريكم شنو كيفاش دايرة الاجواء. عرفتي باش كتعجبكم بعدا اسبانيا، ما عندهمش غير تكون الشتاء ولا يكون الثلج ولا يكون برد ولا يكون اللي كان. المهم الناس كتخرج، الناس كتقاد وكتمشي تقهوى في الصباح، ضروري عندهم هادي من الحوايج اللي هي basique عادية. والصراحة الواحد كتموتيفيه، فهمتي، ما كتبقايش باغا غير تبقاي جالسة في الدار وما ديري والو. الصراحة كتشجعك فاش كتشوفي الناس بحال هكذا خارجين وداكشي، حتى انت كتبغي تخرجي. هذا هو centre commercial ديال البلاصة فين انا ساكنة. عندهم centre commercial واحد اللي هو مهم كبير، وفيه واحد القهوة اللي كتعجبني ديما كنمشي ليها في الصباح، كنخلي الدراري ومن بعد كنمشي كنفطر تماك وكنقضي اللي عندي ما يتقضى، حيت كاين حتى ال supermarché تماك، واذا كان عندي شي خدمة ما نقضي راه كنقضيها تماك. المهم انا هنا غير كنخضر عويناتهم، ما غاديش ناخذ هادشي على الصباح بحال هكذا مشارجه بزاف. انا مولفه كناخذ قهوة وحليب ديالي مع خبز و confiture والزبده، داكشي اللي غادي نعاود نكوموندي، وهادشي هو اللي normalement كيكون عندهم في les vitrines. Hola, buenos días. Lo de siempre, sí, tradicional. El café. Vale. El café con leche, ¿me lo puedes hacer en la taza grande, porfa? Sí. Vale, muchas gracias. الله، هي جابت لي قهوة مقاده على حقها وطريقها. الخبز هنايا céréales، الخبز زوين وزبيده و confiture. confiture كيصايبوها وهما هنايا، donc ماشي غير ال commercial اللي كيشريوها، هما مقادينها هنا. غير هو كتجيب لي الزبدة ديما باردة، كنمرض الصراحة حيت خصني ديما نخدمها بحال هكا بيديا باش نرطبها شوية ونقدر ندهنها في الخبز، ولكن ماشي مشكل. المهم كان هادشي اللي كان كندوزو الوقت. Normalement انا كنفطر مع واحد جوج صحاباتي، ولكن مسافرين ما كاينينش، donc مشيت انا اليوم بوحدي وما فيها باس. بعض المرات الواحد مزيان عاوتاني يجلس مع راسو ويتصنت العظام شوية. والصراحة القهوة زوينة، كتشهي وكتفتح لك النفس وكتعطيك طاقة ايجابية vraiment. وصافي من بعد ما فطرت وكملت غادي نهبط لتحت ال centre commercial فين كاين les magasins. اول حاجة غادي ندوز Lefties، كنت باغا ناخذ تقاشر لولدي. المهم غادي ندخل نضرب دويره هنايا، خليكم معايا تشوفوا شنو عندهم وشوفوا الا Lefties ديال l'Espagne بحالو بحال ديال المغرب، واش عندهم نفس الحوايج ولا لا. صراحة عجبوني هاد les sabots هكا سخيخنين من الداخل فوق ديال البرد بحال هكا، زويونين الصراحة للدار ولا حتى برا. وكان خاصني تجين ساعة صراحة ما كاين حتى شي حاجة عجباتني. Les prix ديالهم زعما الاثمنه ما بيهمش، ولكن la taille و la forme. دابا المشكلة انا قصيرة و les jeans كيصايبوهم غير للطوالات وخصني ناخذو عاد نديه نقص منه وصافي كيجيب لي العكس، كنقول بالناقص كاع. هادو عجبوني بزاف، عجبوني بزاف. المهم ماشي شي حاجة qualité، ولكن غير بحال هكذا تكوني خارجه بالليل شي عشيوه وبغيتي تبدلي وما فيك اللي تلبسي شي حاجة اللي هي غاليه، زويونين، ما فيها باس. هنا شفتهم دايرين بلاصة ديال promotion، ولكن عندهم غير les trucs basiques البنات بحال هكا اللي كيبغيو يخدموا، وعندهم شي حويجات ديال الصيف اللي كانوا بقاو ليهم نقصوا ليهم الثمن، زوينين. المهم كاين واحد كسيوات زوينين. انا خرجت من Lefties، خديت ليا هذاك الصبيبيط وخديت لولدي التقاشه اللي كانت جاية على قبلهم وصافي. انا غادا دابا نمشي ناخذ نتقدى في supermarché. هاد البلاصة هادي ديما كتعجبني، نشوفوا les masques، عرفتي les masques الانواع والاشكال. انا ماشي صراحة انا ما كنديرش بزاف ديال les crèmes وهادشي، ولكن شوفوا الاثمنه كي دايرين، الاثمنه طايحين. و vraiment هنا راه عندهم des trucs ديال la marque، شوف Garnier، L'Oréal، والثمن ديالهم ناقص، vraiment زوينين. ديما كنخرج، واخا انا كيف ما قلت لكم ما كنديرش les masques بزاف، ولكن ضروري كناخذ مرة مرة شي حاجة بحال هكذا. وخديت ال goûter لولادي باش من بعد ملي كنمشي نجيبهم من المدرسة كناخذ لهم ضروري ال goûter. المهم انا خديت لهم غير عصير اللي هو naturel وشوية ديال الفرماج وصافي. انا فطرت دغيا دغيا rapidement، ودابا غادي نمشي نتقطع. اختي هاد البرد هذا بغيت نصايب به غير واحد كسكسو بالقديد، توحشت الكسكسو بالقديد، وماما مسكينه وخوالاتي الهلا يخطيهم عليا، عطاوني واحد القديد مصايب على حقه وطريقه. ودابا الصراحة تشهيت نصايب كسكسو، وهاد مع هاد البرد هادشي، مع هاد البرد اللي كاين دابا نيت هادشي اللي كيصلح وصافي. انا دابا غادي نمشي نتقطع الخضرة. هنايا كاينه واحد السيدة كتجيب الخضرة، حيت هنا الخضرة ما كتلقايش داكشي اللي بحال دابا القرعة كتلقاي غير القرعة طويلة، ما كتلقايش القرعة الاخرى. اللفت ما كتلقايهش ديما في ال supermarché، خصك ضروري تمشي لشي بلاصة اللي هكا كيبيعوا فيها هاد الخضرة هادي. وكاينه واحد السيدة هنايا قريبه لفين كنسكن انا، صراحة كتجيب خضرة زوينة وكتجيب داكشي متنوع مزيان وطري. donc دابا غادي نمشي نتقطع الخضيره، نتقطع الربيع عندي في الدار وصافي. المهم وهادشي اللي كاين وصافي. انا تقديت تبارك الله، تقديت مزيان الصراحة، خديت لقيت عندها كاع الخضرة اللي بغيت. المهم اللفت المحفور، اللفت العادي، المكور، خيزو، بطاطا حلوة، بصله، مطيشه bien sûr، ربيع، قرعه، شنو عاوتاني، الفلفله حارة. المهم والصراحة القرعة بجوج بالحمراء والخضراء. المهم راه تقديت تبارك الله. المهم تقام عليا بواحد 10 اورو، ça va ça va مزيان. هادشي باش كتعجبني، عندها الخضرة منوعة مزيان وعندها الثمن معقول. هنا راه الخضرة غالية، طالعه في الثمن شوية وصافي. دابا انا غادا للدار، يلا يلا نوصل للدار نجمع شوية ونبدا نطيب، لان كنبغي نخلي العشاء قاد باش هكا ملي كيخرجوا الدراري من المدرسة كيمشيو يديروا les activités ديالهم، ومن بعد كندخلوا للدار صافي كنلقى العشاء déjà موجود، تبقى ليا غير شي فوره الكسكسو دغيا دغيا ونسكي. يلا بقاو معايا. انا دخلت للدار، درت l'ambiance شوية بحال هكذا ديال البرد زعما في التلفازه، باش نحس براسي زعما راه نحس براسي زعما راه في بلاصة اللي هي سخونة ودافئه، ونتشجع انني نصايب الدار. غادي نديرو هاد الماسك اللي خديت قبيلة. هاد الماسك كنت خديته من Mercadona، انا درته لوجهي دابا وغادي نستغل محد الماسك في وجهي. غادي نمشي كنت مرقده هنا القديد، غادي نمشي نقطع الخضرة ديالي كنت غسلتها، غادي نقطعها وصافي نبدا نصب باش نخلي كسكسو واجد. المهم البنات اللي ما تعرفوش القديد راه خصو يترقد باش تحيد منه داك الملوحه ديالو، ومن بعد يتغسل مزيان ويتحط de côté. الخضرة المهم انا قطعت كلشي هنايا، بصله، مطيشه، القرعة، اللفت، المهم درت داكشي اللي قسم الله صافي. وغادي نبدا نصيب. انا في واحد الطنجره درت زويته هنايا، غادي ندير البصله ديالي اللي قطعتها رقيقه بزاف، نخلط شي شوية، نزيد مطيشه مطحونه، نخلط عاوتاني، ندير القديد. انا درت هنا القديد. المهم نتوما اللي عندكم اللحم، الدجاج اللي كان، العطريه، خرقوم، سكينجبير، الملحة، البزار، مطيشه concentrée، وحركت مزيان باش نشحر داكشي وهذا هو اللي كيعطي البنه. درت القبطه ديال الربيع، زدت الماء. الماء راه كيبان لكم فيه مطيشه، حيت انا طحنت مطيشه في Thermomix، donc استغليت داك مطيشه اللي كانت بقات. درت هنا les choux لان les choux كيشد الطياب شويه. صافي، نقص العافيه، نغطيه ونخليه يطيب على خاطرو. وصافي، واو، المهم كملت كسكسو في الطياب. دابا نوريكم من بعد كيفاش غادي نحطوه. درت كيكه، عرفتي، ما بين كسكسو، كيكه، وطويت la machine à laver، حوايج كانوا خصهم يتطواو، وجمعت شوية وضربتها بتجفيفه خفيفة للدار، مازال ما درت والو. صافي، عرفتي، وصلت الوقيته باش نمشي نجيب الدراري. الوقت كيطير دغيا دغيا. ودابا صافي نمشي نخرج نجيب الدراري، و دابا نمشي نجيب الدراري، من بعد نديهم les activités ديالهم، نتسناهم يكملوا، نطلعوا نلقاو عشيوتنا واجده. كيعجبني نتمشى باش نمشي نجيب الدراري، واخا المدرسة راه واحد 30 دقيقة à pied، ولكن كيعجبني نتمشى. ما كنبغي ناخذ لا bus لا نمشي في طوموبيله لا والو، لان كيعجبني نتحرك بحال هكا، نشم الهواء، نخرج شوية ديك الطاقة السلبية وداك le stress اللي كيكون. احسن طريقه هي نتمشى. هنا كانوا كيمونطيو واحد الحفلة كيديروا هنايا، غيديروا واحد في ال week-end، غيديروا واحد الحفلة اللي هي médiévale، كيطلعوا القياطن وكيمثلوا بحال الا راه كيرجعوا فاش كان العصر ديال شحال هادي، فاش كان العصر ديال les ancêtres ديالهم. كيكون حتى واحد الكيطون مغربي كيديروا فيه اتاي والحلوه مغربيه، والله الا زوين. هنا كان عندي واحد ال paquet كان خصني نمشي نصيفطو، انا غادي نمشي نصيفطو. صافي، من بعد ما حطيت الدراري، ولدي كان عنده ال foot وبنتي حتى هي، خليتهم تماك. رجعت للقهوة ديالي، جبت معايا ال PC، كان خاصني نخدم، كان خاصني نجاوب على واحد les emails، وكان خاصني نقاد ال programme ديال هاد السيمانة ونمونطي الفيديو اللي خدامه فيه دابا، ونمونطي الفيديو ديال شي حوايج اللي وجدتهم، des recettes اللي وجدتهم، بغيت نبوستيهم. صافي، غنبقى خدامه تتوصل تتقرب الوقيته ديال باش نمشي نجيب ولادي، ونمشي نجيبهم وندخلوا للدار. ها هو كيفاش جاني كسكسو في الاخر. نسيت ما قلت لكمش بلي راه ما صورتش بلي راه زدت bien sûr الخضرة كامله، راه ماشي غير les choux، وصدق زوين، طلع واعر. وصافي، كملت النهار ديالي. من بعد دخلنا للدار، وكلت الدراري، دوشت ليهم، جمعت داكشي اللي كان خصو يتجمع، خليت الكوزينة كاملة مجموعه، وجلست دابا باش كندير المونتاج لهذا الفيديو باش نحاول نبوستيه لكم، يكون عندكم نهار السبت ان شاء الله في الصباح. وصافي، دابا غادي نكمل المونتاج وغادي نمشي نغسل وجهي، صافي، نديماكيا، ندير la crème ديالي ونمشي نعس. صافي، باش غدا ان شاء الله نهار السبت، donc باش نقدروا يكون عندنا السبت والحد خاويين ونقدروا نديروا les activités ونرتاحوا شويه. كنتمنى يكون عجبكم هذا ال vlog، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. السلام عليكم.